أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء
والسماء والسماء بناء بناء أنزل وأنزل وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم
وادعوا شهداءكم وادعوا شهداءكم وادعوا شهداءكم وادعوا شهداءكم من دون الله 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 إن كنتم إن كنتم صادقين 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 إن كنتم صادقين إن كنتم صادقين بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين صدق الله